Sunrise Team, sciences pour 4e primaire. Leçon 4, les variations physiques et chimiques. الدرس الرابع، التحولات الفيزيائية والكيميائية. Les variations physiques, التحولات الفيزيائية, c'est un changement dans l'aspect externe de la matière et non pas dans sa composition structure. هو تحول في الشكل الخارجي للمادة وليس في تكوينها. exemple هناخد exemple على الفارياسيون فيزيك. أول exemple معانا هو le cycle de la glace. Le cycle de la glace on a étudié dans les leçons précédentes إن في l'eau خدنا قبل كده في الدروس اللي قبل كده إن في cycle de la glace أو cycle de l'eau اللي هو إن التلج ممكن يتحول لمية بالفيوجن والمية بتتحول لفابور دو بالإيفابوراسيون. ده بيبقى تغيير في الشكل بتاع المية لكن مش في الستركتور بتاعتها. دوزيامون عندنا لا فيوجن دو لا سير أو الشمع اما بيسيح. اما بنولع شمعة بنلاقي ان الشمعة بتسيح لكن الستركتور او تكوين الشمعة نفسه ما بيتغيرش. troisièmement la pulvérisation du sucre او طحن السكر. اما ماما في المطبخ بتطحن السكر ده مش بيأثر في السكر ولا في طعمه، بيفضل السكر بيحتفظ بخصائصه وطعمه الحلو. le goût du sucre ne change pas، ما بيتغيرش طعمه والsucre conserve ses propriétés. Quatrièmement عندنا la dissolution du sel de cuisine dans l'eau. عندنا ان الملح بيدوب في الميه، ملح الطعام. اما ماما بتعمل اكل، بتسلق الفراخ، بتسلق اللحمه، بتحط مع الميه بتحط ملح وده بيدوب في الميه وما بيأثرش على الملح نفسه. le sel garde ses propriétés initiales. عندنا cinquièmement la fusion du chocolat. لما ممكن نسيب الشوكولاته بره التلاجة شويه وفي الجو حر الشوكولاته هنلاقيها ساحت. sixièmement le recyclage des papiers اللي هو إعادة التدوير الورق. ممكن دلوقتي الورق نستخدمه، نعيد استخدامه تاني. ودول وده ما بيأثرش في الخصائص بتاع الورق وبيحتفظ بخصائص بتاعته والستركتور بتاعته. Les variations chimiques, التغيرات الكيميائية, c'est un changement dans la composition de la matière produisant une ou plusieurs nouvelles matières de propriétés différentes. هو تغيير في تكوين المادة وبنقدر من التغيير ده نحصل على مادة أو مادتين أو أكتر بخصائص مختلفة. يبقى اتغير التكوين بتاع المادة structure. exemple عندنا exemple la combustion du sucre. لما ماما في المطبخ بتقف وتحرق سكر عشان تعملنا كراميل، السكر هنا اتحرق وتحول لإيه؟ تحول كراميل، تحول وفقد لونه، اتغير أول حاجة لونه، يعني اللون الأبيض ده ما بقاش أبيض بقى بني. تاني حاجة طعمه بقى مختلف عن طعم السكر، يبقى la couleur du sucre devient marron brune، اللون بقى بني et perd son goût doux، وفقد طعم الحلاوة بتاعة السكر. et on ne peut pas réobtenir une autre fois le sucre blanc et doux، ومش هنقدر نحصل مرة أخرى على السكر اللي لونه أبيض وطعمه حلو. deuxièmement la combustion du papier et du bois. تاني حاجة اما نيجي نحرق خشب ونحرق ورق، اللي بيحصل ايه؟ اللي بيحصل ان الخشب والورق بيتحرق وبيتكون كده كأنه قش اسود كده، هبو اسود. يبقى le papier brûle et se transforme en cendre noire et en plus le bois. troisièmement la rouille. la rouille هو الصدى. l'air humide في الهواء اما بيبقى فيه اكسجين ولو مع بعض forme une couche marron friable. il se forme une couche marron friable connue par la rouille. بيتكون طبقة لونها
بني، وهي طبقة بتبقى سهلة إن هي تتفتت ومعروفة باسم الصدى. Quatrièmement, la putréfaction des fruits et leur fermentation. العفن اللي بيصيب الأكل. لو سيبنا الأكل مثلا زي الموز، أكتر حاجة ممكن سهلة إن هي تعفن بسرعة، طبعا ما ينفعش إن احنا ناكله. ودلوقتي اتغير الخصائص بتاعة الأكل نفسه، اتغير شكله واتغير خصائصه، يبقى مش تغيير بس في الشكل، لا تغيير في خصائص الشيء نفسه. Cinquièmement, utilisation de la levure dans la cuisson. لما بنيجي نستخدم الماما بتستخدم تعمل لنا بيتزا، بتعمل لنا عيش في البيت، بتستخدم حاجة اسمها الخميرة. الخميرة دي بتغير من الدقيق، فهنا دي برضو ده تغيير كيميائي. Sixièmement, la production du lait caillé, yaourt, à partir du lait. ان احنا نقدر نعمل من اللبن لما يتخمر شوية. ماما ممكن تعمل لبن في البيت، ان هي اللبن تسيبه يتخمر شوية ويتحول لزبادي. ده تغيير كيميائي، ده variation chimique. activité. عايزاكم تجاوبوا على الكيستيون اللي جاية دي اللي انا هكتبها دي. كومبليت، هي اسئلة سهلة جدا، وان شاء الله تبعتوا لي اجاباتكم على Sunrise Team for All على صفحة الفيسبوك، وإن شاء الله أعمل certificat d'appréciation وأحطها على الصفحة. Merci pour votre attention et à la prochaine.